السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وبخير. البنات راني رجعت لكم بعد غياب، يعني كمر عليا واحد الظرف، يعني الوفاة تاع الوالد تاعي ربي يرحمه. مع انها يعني كلمة ربي يرحمه هذه كلمة صعيبة بزاف، خلاص يكون معاك باباكم بعد فجأة ما تلقايهش. يعني ندعيو له بالرحمة، ربي يرحمه ان شاء الله ويوسع عليه. كان انسان طيب ما شاء الله، ما كانش اللي ما يشتيهش واللي ما يعرفوش. يعني مش كي بابا ولا من الناس اللي يعرفوه واللي قاعدين يسمعوا فيا يعرفوني يعرفوه مليح. خلاص ربي ان شاء الله يجعله في الجنة. يعني فجاة راح تخطف تغدرنا فيه تاع الصح. ربي ان شاء الله يجعله في الجنة. كان انسان يحب قناتي تنجح، والله بالسيف ما رجعت لها. ان شاء الله نحاول نخدم فيها حتى بربي ان شاء الله تطلع وخلاص. البنات واش راح نديرو لهنا؟ راح نديرو وصفه تاع candy choco. واش عندنا البنات لهنا؟ عندي اطره تاع حليب وعندي مغرف كبيرة تاع فرينه معمره مليح. خلاص هاد الوصفة البنات تساعدكم بزاف في القراية تاع الاولاد، يعني في اللمجه، تقدري الفطور تاع الصباح ثاني مليحة بزاف. خلاص واش عندنا البنات لهنا؟ قلت لكم عندي الاطره تاع الحليب وعندي مغرف معمره تاع فرينه، زوج مغارف تاع سكر، عندي مغرف ونص تاع كاكاو. كاكاو يكون نوعية من المليح، يكون بني، هذا ذوق تاعو ذوق شوكولا. ما ديروش هذاك ال noir، مش مليح الذوق تاعو، يجي محروق، ما يجيش بنين. واش عندنا البنات لهنا؟ وشكاره flan. نعاود لكم البنات المقادير. عندي اطره تاع حليب، مغرف معمره تاع فرينه معمره مليح، عندي زوج مغارف تاع سكر يعني حسب الذوق، زوج مغارف هذاك هو يجي قد قد يعني مع ال flan، وشكاره flan، عندي مغرف ونص تاع كاكاو. نخلط المكونات هذه كامل بارد في بارد ونحطوهم فوق النار هكا البنات. نخلطوهم الساعة مليح، نحاولوا المكونات هذه تتخلط، نحطوها فوق النار ونبقاو نحركو، ما نحبسوش من التحراك puisque فيها الفرينة، مش كيما ال flan ممكن تحركي شوية برك وتخليه. نبقاو نحركو حتى المكونات هذه كامل تتجانس ونطيبوه عادي كيما نطيبو ال flan. نتمنى البنات اللي قاعدين تسمعوا فيا دعيوا لبابا بالرحمة، ربي يرحمه ان شاء الله ويوسع عليه يا ربي. باذن الله راح نكمل ندير لكم وصفات ان شاء الله بعد التشجيع تاعكم، نتمنى تشجعوني. عندي وصفات بزاف بصح والله صدقوني يديا مكسرين، ماني قادرة ندير والو. عندي 1000 حاجة و1000 وصفه بصح والله ماني قادرة حاجة نحطها بالسيف، راني بالسيف ما رجعت. واش عندي البنات لهنا؟ عندنا بعد ما حطيناه يسخن يغلي يفيض عادي نطيبوه كيما ال flan. عندي مغرف ونص تاع ماكسون، شوكولا ماكسون ولا اوبتيلا، يعني زيدها ذوق وبنه مليح. خلاص نبقاو نحركو فيها هكا ولا هنا وسخون حتى تذوب هذيك الشوكولا وتشوفوا باللي ال flan تاعكم طاب. شوفوا البنات لهنا هاي ذابت شوكولا كامل، بقات حتى ما بقاتش يعني مكعبره ولا. نخليوها البنات جانبا يبرد، نخليوه يبرد عادي كيما ال flan عادي، يعني حتى تلقيه جمد كبد هكا شوية. هذيك الساعة نكملوا له المرحلة الثانية. شوفوا زي ما البنات لهنا ها وجد، ها هو زي ما شوفوا زي ما القوام تاعو. نحطوه في الطاس ولا طاس تاع ال mixeur ونطلعوه. عندي البنات عندي زوج كيسان تاع حليب في هذيك القرعة، زوج كيسان حليب. نديرو المرة الاولى كاس نميكسيوه مليح، ومن بعد نزيدو الكاس ال deuxième، يعني حتى القوام اللي تشوفيه انتي يعجبك، يكون خاثر بزاف ولا خفيف شوية كما تحبي. علاه درنا له شوكولا وزوج مغارف سكر مع ال flan مع زوج كيسان هذو تاع الحليب، يجي القوام تاعو قد قد. الاولى انا حطينا قيس كاس. نميكسيوه مليح خلاص، بعد نزيدو له الكاس deuxième. نتمنى البنات الوصفة هذه تعجبكم. واللي اول مرة تشوف قناتي تشترك فيها فضلا منكم تعيشوا. هاني راح نزيد لهنا الكاس deuxième. ونكمل نميكسيه. دوك تشوفوا القوام تاعو، شوفوا زي ما ها هو. والله صدقوني احسن من كونديا واحسن من اوبي حليبي هذاك، اصلا ما يتشربش، يعني يجي ما شاء الله. شوفوا زي ما وتجي كمية كبيرة، خير ما تشري boîte صغير ب5000، تقدري تمدي لولادك كامل يشربوه الصباح يفطروا به. معظم الولاد تاع درك عادو ما يحبوش الحليب طايب الصباح، كون يصيبوه يشربوه هكا حاجة باردة وصاي. هذا هو البنات، نتمنى ينال اعجابكم. راح نفرغوا لهنا ونصب شوية في الكاس. شوفوا القوام تاعو زي ما ها، شوفوا ماشي يعني خفيف خلاص، مليح. نتمنى تنال اعجابكم، وان شاء الله حنزيد ندير لكم تاع ال fraise مع الوقت ان شاء الله. وبقاو على خير، وما تنساوش تدعيو البابا بالرحمة، ربي يرحمه ان شاء الله، يوسع عليه ويجعله في الجنة يا ربي العزيز. بقاو على خير البنات.